لاحظ، شوف، مرات ال A اقل من ال B ومرات ال A اكبر من ال B. اذا ما له علاقة بالاكبر والاصغر، اريد القيمة الاقرب، اريد القيمة الاقرب للقيمة الصعبة. هذا الموضوع خاف باقي المواضيع هو كاتب بالكتاب نور يكتب ليلى بالوزاري، هذا لا، مثل ما هو بالكتاب ينسخه، حتى ترقيمه اللي موجود بالكتاب مال التمارين نفسه يجيب لنا اياه بالوزارة.